هذه حاجة الايجابية اللي remarquيتها، هادو les constructions الجدد هادو يخدموا حاجة bien, bonne qualité. C'est payé. Papa, علاش lycée 3 كامل 2013 2012 تقريبا كاع نفس العوام؟ Parce que خرجوا في هذيك l'année, les années هذوك، ومن بعد حبسوا ما غاديش يخرجوا. الموديل هذاك خرج في هذاك العام. هادو لازم روحوا. كي ندفع ال dossier لازم normal. نجي معاك. Parce que هي اللي تسيني، كي نروح من بعد نشوف نعيط لها. فهمت؟ إذا كان واجد كلشي واجد. شوفي هادو les bâtiments les récents يخدمو حاجة bien، يعني يخدمو qualité. بصح هي عباك généralement البلاصة اللي ما تكونش bien. إي mais ça هادي كاع تولي للدولة. 61. تولي للدولة، هي اللي لازم تنظم هادو هي normalement تكري des quartiers nouveaux وين كاع يتلايمو les constructions كاع يكونوا في بلاصة واحدة كيما هادي la bâtisse تاع شابة بين الدار. منا.